أن كنت مبتدئاً وما عندك أي خبرة وحابب تختصر البرومبتات المعقدة وتبدأ في صناعة الإعلانات بشكل احترافي وتحريك الشعارات اللي تسبب في بعض الحالات تغير شكل الشعار والهوية البصرية، حتى باستطاعتك تحويل أي درس من عرض بوربوينت بصيغة PDF وغيرها إلى فيديو مع الصوت وإلى أي لغة تريدها ومترجمة. تخيل كل هذا باستخدام منصة واحدة فقط. هذه منصة فليكس كليب. حرفياً كل ما تحتاجه بالذكاء الاصطناعي بتلاقيه هنا، مثل إزالة الخلفية من الفيديو أو إزالة العلامات المائية من الفيديو، تحسين جودة الفيديو والصورة، استنساخ الصوت وغيرها. حتى فيها من أقوى النماذج لتوليد الفيديوهات مثل VO3 وكلينج وسيدنس 2.0 وجروك وغيرها من نماذج الذكاء الاصطناعي. يلا نبدأ ندخل على الموقع، بأحط لكم رابط الموقع في الوصف. أولا نبدأ في صناعة إعلان لمنتج. الطريقة راح تكون باستخدام القوالب الجاهزة. من هنا نضغط على القوالب وعندك هنا أكثر من 6000 قالب، وعندك هنا قوائم مصنفة لكل ما يخص المونتاج والإعلانات. الميزة في القوالب إنك راح تشوف كيف بتكون طريقة تحريك منتجك بدل ما تولد فيديوهات بشكل عشوائي. نروح على هذا الخيار الأعمال والخدمات ونختار منتج. عندك هنا 630 قالب متخصص في المنتجات. اختر القالب اللي تشوفه مناسب لمنتجك. أنا مثلا بسوي إعلان عن عطور، مثلا بختار هذا القالب. وعندك هنا 3 مقاسات، هذا يدعم مقاس الشورتس فقط. في بعض القوالب تدعم أكثر من مقاس. ثم نضغط هنا إعادة إنشاء بالذكاء الاصطناعي في هذه الواجهة، وبكل بساطة تروح تاخذ صورة المنتج وترفعها هنا. وعندك هنا تجربة مجانية. أنصحك أولاً تجرب التجربة المجانية علشان تتأكد أن القالب اللي اخترته يدعم تغيير الخلفية أو لا. أنا بجرب على المنتج تبعي. بعد الانتهاء هذه النتيجة هذا القالب لا يدعم تغيير الخلفية، ولكن عندي الحل. إذا الخلفية مختلفة وتريد إضافة لون الهوية، اضغط على النقاط الثلاث ثم أدوات الذكاء الاصطناعي ثم إزالة الخلفية. بعد المعالجة نضغط هنا على الخلفية ونختار لون الهوية، ومن هنا نحمل الفيديو. نرجع للقائمة السابقة. أما تغيير النصوص، بمجرد أن تضغط على النص وفي الخيار هذا بتلاقي الكثير من الأنماط للنصوص. وإذا تريد إضافة شعار أو أيقونة، من هنا ارفع الشعار وتقدر تتحكم في كل تفاصيل القالب. وفي النهاية تقدر تنزل الفيديو مباشرة. ثانياً تحريك الشعارات، نفس الفكرة بالضبط، لكن هنا نركز على الشعارات. ندخل على القوالب ثم نروح لقسم الأعمال والخدمات، ومن هنا نختار كشف الشعار. عندك أكثر من 1600 قالب جاهز، كلها احترافية ومصممة خصيصا للبراندات. الميزة هنا أن الشعار يتحرك بدون ما يتغير شكله أو هويته. نختار القالب المناسب ونحدد المقاس، وبعدها نضغط إعادة إنشاء. الآن نرفع الشعار ونضغط توليد، وهذه النتيجة. وبنفس الطريقة السابقة تقدر تعدل الألوان، النصوص أو الخلفية. ثالثاً تحويل أي درس أو مشروع من عرض بوربوينت بصيغة PDF وغيرها إلى فيديو. بدل ما يكون عندك ملف جامد تقدر تحوله إلى فيديو جاهز للنشر. هذا الملف اللي راح أحوله إلى فيديو. نروح للموقع ونضغط هنا على تحويل عروض. الآن بكل بساطة ارفع الملف تبعك. في هذه واجهة الإعدادات، من النص نختار اللغة، وهنا أختار موجز، وهنا أختار تقرير عمل، طبعا على حسب المشروع تبعك. ثم نضغط التالي. المنصة راح تبدأ تحلله وتحوله تلقائيا إلى مشاهد فيديو. كل صفحة تتحول إلى مشهد مع نصوص، ترتيب
وانتقالات جاهزة. من هنا تقدر تعدل على النص إذا شفت أي غلط، ثم نضغط التالي، وهذه إعدادات الصوت، ومن هنا أختار الصوت ذكر أم أنثى، وهنا الثيمات للنصوص، ونضغط توليد، وهذه النتيجة. أهلا بكم في الدراف، المنصة السعودية المبتكرة التي تحول المسودات إلى روائع رقمية. تقدر تصدره كفيديو كامل من هنا. وهذا كان شرحنا اليوم. إذا واجهتكم أي مشاكل اكتبوا لي في التعليقات، ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. وإذا استفدتم من الشرح لا تنسوا اللايك. وفي أمان الله.